السلام عليكم متابعينا الغاليين. حنا دابا جينا لواحد الدار قديم، هادو راه ساكنين فيهم ياك، دابا بقينا ساكنين. تبارك الله هاد البلاصة ما ساكن فيها حد ومنقيه، تبارك الله. هادي كانت وقيله الجامع، كانوا الناس قدام هنا. ياسين، بسم الله الرحمن الرحيم. هنا زيد عليا نتاشف. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا يا اخوتي فين راني داخله. بسم الله. الظلام. كل بلاصة فيها السمية ديالها، يكونوا شحال هاد. وهنايا الزنقات مع مغطينهم، الزنقات مغطيين هادو ياك، هادو الزنقات كتغطيوهم. كانوا الناس في رمضان كينعسوا هنا، في رمضان مع بارد ليهم هنايا، وما ساكنينش هنا وكينعسوا هنا. هذيك الوقت شحال هادي، هذاك الوقت راه كان داك الساعة الناس ساكنين. دابا حيت ولات شوف هذا الدار دابا كلشي سد. بسم الله. هنا بسم الله. السلام، اللهم بارك. اقليم طاطا. تسمودين اقليم طاطا. لا ديرو اقايغار جاية في المسجد اقليم طاطا. شكرا. هاد البلاصة هادي. بسم الله. شنو هنا؟ شي راجل بوحدو عايش تما. هادي اكادير، البير هذا هو اكادير. هذا اكادير كنا لداخل ولكن سدوه. كيكون واحد عنده واحد البيت كانوا ساكن الناس القدام كيخزنوا فيه الخزينة ديالهم. عرفت بحال داكشي ديال بحال داكشي ديال يوسف. الدرا مسكين مساكن كيديروا فيها الدرا، كيديروا فيها. هذا هو اكادير. اكادير قد شنو هو من الداخل. بزاف. وكاين اللي دار الدروج عارفه في ديك ديال النخل، ديال النخل الدروجات عارف في ديك اسميتو ديال النخل، ديال النخل. هي وهذا لا كي هذا تما حنا فين جينا دابا، جينا من الجامع ديال الدوار القديم هذا. هو راه شتي كلشي هذا، فهمتي؟ ايه تفهمت. وهذا كنقولوا ليه اكادير. اكادير دوك الحوانت الصغار، كل واحد مساكن قدام الناس ملي كل واحد بحال يكون ملي كيهجموا الناس على الدواور سميتو مساكن كيخزنوا فيه. فاش كان داك الحرب دايرين لهم واحد الباب كبير ديال العود صحيح. وكيخبيو فيه مساكن الزرع ديالهم، كنا والبيت ديالو كيخبيو فيها مساكن الزرع ديالو. سبحان الله. والخزينه ديالو الدقيق ديالو مسكين، وداك الشيء اللي باش كياكلوا ولادو كيخدموا فيه هنايا. هذه الدار ديال لحقاش ما مشاش كاين شموم. هذاك اللي خدام عنده في اليوسفيه. هذه ديال خوه، الدار ديال خوه. لحقاش ما مشاكينش هما، مشاكين على امهم. ما مشاكينش باهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كنتوش كتخافوا ملي كتخرجوا من الليل هنا؟ بيلاتو اش غنقول لك، راه بعث من بلاد ديال بلاد. تبارك الله. هذا شنو كيكون؟ هذا العيساوه. العيساوه كيلعبوا فيه العيساوه. باينة. عرفتي العيساوه؟ هنا في هاد الحفرة كيجلسوا الناس من لهيه واللي كيجذب من هنا. وهنا الرمى هذوك اللي كيديروا الكسوة بايدين ودايرين الصمت والخنجر هنا في هاد البلاصة. والعيالات كيستفوا هنا، العيالات والرجال كيكونوا من لهيه، العيالات هنا كله هنا عامل العيال. وهذه الحانوت كيبيع لهم الشماع وكيبيع لهم الغاز وكيبيع الفانيد وكلشي، المهم داكشي والزيت. سبحان. معنا الله. هاد ياسين هنا شحال كنا كنعسو. وهادي ثاني الساقية. الساقية؟ ها كيجيو ليا الماء. دابا الوقت اللي كيكونوا كيمشيو للجنان خويا، كيمشيو للجنان. السلام عليكم السي عبد الله، صباح الخير. بخير صاحبي، لاباس؟ كلشي بخير؟ ياك لاباس؟ وتم يرزق يا صاحبي، يعززنا الكريم. لا. واو. وشنو كوفي كاع ما كوفيش واو شي زوين تبارك الله.